الأستاذ صلاح الأنصاري عبر خدمة سكايب، وهو الباحث في مركز كويليام للدراسات. سيد صلاح، يعني هل يمكن القول بعد الاطلاع على هذا التقرير التلفزيوني أن السلطات البريطانية تعترف بشكل جزئي بالتشريعات الإسلامية فيما يتعلق بالزواج على طريقة الإسلامية، أي أنه سيقبل توثيقا عبر مأذون شرعي مسلم ليعتمد هذا الزواج، ولكن في الناحية الأخرى لن يقبل مسألة تعدد الزوجات مثلا؟ هل هذا صحيح؟ هو في البداية طبعا في نواحي كثيرة من الشريعة الإسلامية بشكلها التقليدي يعني مطبقة، يعني مثلا في جوانب، مثلا في قانون اللحم الحلال مثلا، أو موضوع الرهن العقاري اوريدي موجود. أنت بتتكلم هنا عن مسألة الأحوال الشخصية، ودي سابقة قانونية. وكما أشار التقرير أنه هو المحكمة لم تعترف بقانونية هذا الزواج، بل اعترفت بعدم قانونيته، انه هو زواج يخالف مبادئ القانونيه المعترف بها، لان الزواج لابد ان يمر من خلال المأذون او مسؤول توثيق عقد الزواج، لابد ان يكون مسموح له بذلك، لابد ان يتوفر فيه بعض الشروط القانونيه اللي هي مخالفه في العقد الإسلامي التقليدي. ولكن هذه الحالة اللي معانا هو اعترف بها بآثار الزواج وأخذ بروح القانون البريطاني حتى لا تفقد الزوجة حقوقها المالية من شخص تزوجت منه لمدة 25 عام، مشهورة أي أن الأمر حالة استثنائية. هذا ما تقوله دكتور صلاح في هذه الحالة التي عرضت الآن؟ لا، هي صح حالة استثنائية، ولكن هنا في الكومون لو المعروف في بريطانيا ان هذه السوابق القانونية اللي معروفة او الاقرب في المصطلحات الفقهية مثلا الاسلامية القياس، هذه الحالة ستمثل بعد ذلك ممكن أن تكون ملزمة لبعض الحالات المشابهة، قاعدة يمكن البناء عليها ربما لتقنين الزواج عبر مأذون، وربما يمكن منحه تصريحا بشكل أو بآخر ليكون قانونيا ويطبق المتطلبات القانونية البريطانية. هل هذا ممكن؟ حاليا ده ممكن، يعني حاليا حتى اي امام هنا لو يعني يكون ليه صفه معروف في وسط الجاليه انه رجل دين، يمكن ان يتقدم للسلطه المحليه للحصول على الاذن القانوني بابرام عقد الزواج القانوني بجانب الزواج الاسلامي. هذا ممكن، وهذا ايضا تمارسه بعض الطوائف الدينيه الاخرى مثل طائفه مثلا الكويكرز وايضا الديانه اليهوديه. ولكن كل دول بالكامل في ممارستهم الفعلية للتوازن بين المتطلبات الدينية متوافقة تماما مع قوانين البلد، حتى يعني لتطبيق سيادة مبدأ سيادة القانون. هذا للأسف في بعض الدوائر الإسلامية أو بعض الممارسات الإسلامية في ممارسات جيدة، لكن في ممارسات أيضا فيها تمييز قانوني ويناهض مسألة سيادة القانون داخل البلد. يعني مثلا مسألة المساواة بين الجنسين، ستجد الفقه التقليدي بالكامل لا يعيرها أي اهتمام. هذه المرأة لو مثلا أخذنا بالفقه التقليدي سوف لا تأخذ أي حق مالي كما هو معمول به في قانون البلد. فطبعا لابد يعني لو أنت عايز الأمر طبعا يحتاج الكثير من الوقت دكتور صلاح، ولكن يعني هل يمكن القول الآن بأن هذا الزواج يعني لم يدخل في إطار القانون البريطاني وبقي في إطار خاص به وسمحت به السلطات البريطانية فحسب، أم أنه اندرج تحت مظلة القانون البريطاني وبالتالي ربما ستترتب على ذلك حصولها على كل المستحقات كمواطنة بريطانية؟ أنا في تقديري الشخصي هو يبقى حالة استثنائية فقط في حدود الدوائر القضائية في مجال النزاع حول المستحقات المالية، لكنه يظل عقد غير ساري، ليس له مفعول، ليس له قيمة قانونية، لكن أثاره. نجيب على بعض التساؤلات في أذهان المشاهدين. الزواج بطريقة رسمية في أي بلد من البلدان التي فيها يعني تسري فيها القوانين الوضعية إنجازها الوصف كذلك، في النهاية طالما أنه يلبي الشروط الإسلامية فهو زواج صحيح ويمكن إقامة بعض الشعائر الإسلامية إضافة إلى ذلك. هل هذا صحيح؟
بالضبط، هذا من وجهة نظري فعلا. الاثنين، روح القانون او روح الفقه الاسلامي هي سارية تماما مع القانون الوضعي، لان الاثنين هدفهم هو حماية الاسرة، حماية الحقوق، المساواة، ورعاية الضمانات الكافية لكلا الطرفين. الاثنين متماشيين طيب مع بعض. دكتور، ايضا هناك سؤال ملح ايضا، هل هل هناك حالات تزويج تتم عبر يعني مسؤولين دينيين انجاز الوصف كذلك غير مسلمين، لمسلمين اقصد بطبيعه الحال اثنين من المسلمين يريدان ان يتزوجا، يعقد بينهما العقد، لنقل مثلا قسيس في احدى هذه الدول، هل سجلت ذلك او سجل ذلك؟ ما عنديش فكرة بدي، بس الزواج الرسمي اللي بيقوم به هو رجل، غالبا بيكون رجل مدني، يعني لا ينتمي إلى أي دين، هذا الزواج القانوني. أما إذا كان زواج ديني فأنا أعتقد أنه بيتم إبرامه أمام الدين الذي ينتمي إليه كلا الطرفين يعني. لكن ما عنديش فكرة إذا كان مثلا وربما استند إلى الجانب القانوني الذي يمتلكه أو السلطة التي يمتلكها ذلك القس أو غيره. وضحت الصورة دكتور صلاح الأنصاري، الباحث في مركز كويليام للدراسات، كنت معنا على الهواء عبر سكايب من مدينة كنت في بريطانيا.